السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبداوها بلا سو بارتي سي، غادي نشوفوا فيها لي كوردوني دان فيكتور. دونك تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. هذاك الشيء اللي كاين في الديابو غنديروا فيه لا ديفينيسيون او بروبريتي. هاد البوان الاولانيه راها ديفينيسيون، وهاد البوان الثاني راها بروبريتي. دونك سوا اي جي لو كوبل اي جي اون باز دو بلان pour toute vecteur U. شنو كتقول لنا la définition؟ بأن pour toute vecteur U il existe un couple unique XY tel que U égale à XI plus YG. donc أي فيكتور من لو بلان ضروري غنلقاوها كتكتب واحد لا فورم، واحد غتكتب على واحد السو فورم تاع هاد ليكريتور هادي اللي هي يونيك. دونك أي فيكتور U، أي فيكتور كيف ما بغات تكون ضروري غادي تلقاها بانك تكتب على هذا الشكل هذا شي حاجه اي زائد شي حاجه اخرى جي، تلك هذيك اكس و غيكونوا ابارتيان كوبل ابارتيان لار كاري. دونك هذا الكوبل هذا اكس اي يطابلي كوبل دو كوردوني دو فيكتور يو اي اون نوت. دونك هاد لي كوردوني كنكتبوهم بحال هكا، يا كنكتبوهم بهاد الطريقه هادي، كنكتبوا يو وكنحطوا لي كوردوني، كنحطوا لي كوردوني بحال هكا اكس اي، او لا او كاينه كتابه اخرى هي هذه، هي كنكتبوا هنا يو وكنحطوا لي كوردوني بحال هكا اكس اي بجوجهم بحال مزيان. اشنو قالوا لنا في البوين الثانيه؟ هي الا كانت عندنا عطاونا واحد جوج تاع لي فيكتور يو و في، لي كوردوني تاع يو هي اكس اي، لابسيس هو اكس ولوردوني هو اي، و لي كوردوني تاع في عطاونا لابسيس سميتو الفا ولوردوني سميتو بيتا. الور دونك هاد لي فيكتور يو اي في الا كانوا متساويين اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لي كوردوني غادي يكونوا متساويين. اش كنعني بلي كوردوني غيكونوا متساويين؟ هي زعما لابسيس غيكون كيساوي لابسيس، اكس غتكون كتساوي الفا، ولوردوني غيكون كيساوي لوردوني، بمعنى اخر اي كيساوي بيتا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. عندك جوج تاع لي فيكتور متساويين، اش كيعني هادشي؟ ولا غادي يكونوا متساويين فوقاش؟ سي سولمون سي الا كان لابسيس كيساوي لابسيس ولوردوني كيساوي لوردوني. مزيان. دابا غندوزو للسو بارتي دي، غادي نشوفو فيها لي كوردوني دو فيكتور ا بي. دونك لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ الا عطاونا واحد البوان غرون تا، عطاونا لابسيس تاعها سميتو اكس ا، وعطاونا لوردوني تاعها سميتو اي ا، وعطاونا ان اوتر بوان بي غرون بي، لابسيس تاعها نوطينا هنا رمزنا ليه باكس بي، ولوردوني تاع هاد البوان غرون بي هي اي بي. دونك الور اشنو هما لي كوردوني تاع الفيكتور ا بي؟ دونك لي كوردوني تاع الفيكتور ا بي اشنو هما؟ اشنو هو لابسيس؟ لابسيس تاع الفيكتور ا بي هو لابسيس تاع الفيكتور الثانيه تاع ليكستريميتي مو لابسيس تاع لوريجين. هذا هو لابسيس، هو هذا. وشنو هو لوردوني؟ هو لوردوني تاع البوين الثانيه، بمعنى اخر لوردوني تاع ليكستريميتي مو لوردوني تاع لوريجين. كنظن راه عرفتوا هادشي من التاسع. دونك ندوز معكم ليكزومبل. Donc, في l'exemple شنو عطاونا؟ قالوا لنا on considère les deux points. donc on a عطاونا تما جوج تاع لي بوين A. شنو هما لي كوردوني تاع A؟ عطاونا لابسيس هو 1 وعطاونا لوردوني هو موان 4. et B بالنسبه للبوين غرون بي عطاونا لابسيس هو موان 3 وعطاونا لوردوني هو 7. مزيان. دونك دابا كنقلبوا على لي كوردوني تاع لو فيكتور ا بي. مزيان. دونك شنو هو لابسيس؟ ملي كنقول لي كوردوني عندي جوج تاع الحوايج، عندي كوبل الاولانيه كنعطيوها لابسيس والثانيه لوردوني. دونك شنو هو لابسيس تاع ا بي؟ هو لابسيس تاع البوين الثانيه تاع ليكستريميتي اللي هو موان 3، وغادي نقصوا منه لابسيس. هاد الناقص تاع القاعده كنديروا لابسيس مو لابسيس. دونك موان 3 موان زان، هذا هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ هو 7
l'ordonnée moins l'ordonnée moins 4 donc شنو هما لي كوردوني تاع AB donc moins 3 moins 4 هي moins 4 moins 3 moins 1 هي moins 4 وهنا غتعطينا 7 plus 4 7 plus 4 هي 11 donc هادو هما لي كوردوني تاع AB moins 4 11 نتمنى هادشي يكون مفهوم وباين. دابا غندوزو لا سوب بارتي او غادي نشوفو فيها لي كوردوني تاع لا سوم تاع جوج فيكتور و لي كوردوني تاع البرودوي تاع ان غيال مع شي فيكتور كا يو. دونك شوفوا معايا تبعوا معايا في لا بروبريتي. في لا بروبريتي شنو عطاونا سوا لو كوبل اي جي اون باز دو بلان و عطاونا كا ان غيال مزيان. دونك في البوان الاولاني شنو عطاونا تمايا عطاونا u في لا بروبريتي لي كوردوني تاع u هي اكس y مزيان وعطاونا واحد الفيكتور v شنو هما لي كوردوني تاعها هي الفا بيتا مزيان. دابا السؤال اشنو هما لي كوردوني تاع لو فيكتور u بلس v دونك لي كوردوني تاع هاد الفيكتور هادي حيت لا سوم تاع دو فيكتور تا هو راه فيكتور دونك بويسكو هادي فيكتور شنو هما لي كوردوني تاعها. ملي كنقول لي كوردوني زعما شنو هو لابسيس وشنو هو لوردوني لا شنو درت هنا لي فيكتور درت ليهم لا سوم دونك تا لي كوردوني غندير ليهم لا سوم دونك شنو هو لابسيس هو لابسيس بلس لابسيس وشنو هو لوردوني هو لوردوني بلس لوردوني هو y بلس بيتا. علاش؟ لان درت هنا لا سوم تاع جوج تاع لي فيكتور درت لا سوم دونك غنمشي لي زابسيس غندير لهم لا سوم وغنمشي لي زوردوني غندير لهم تا هما لا سوم مزيان. بالنسبه للبوان الثانيه في لا بروبريتي عطاونا او فيكتور شنو هما لي كوردوني تاعها هي اكس y مزيان. الور اشنو هما لي كوردوني تاع لو فيكتور كا يو حيت قرينا بالنسبه للكور تاع لي فيكتور ملي كتكون عندنا شي فيكتور وكنضربوها في ان غيال كتبقى فيكتور دونك بويسكو هادي فيكتور عندنا الحق نسولو شنو هما لي كوردوني تاعها. دونك اشنو درت هنا الفيكتور اشنو درت للفيكتور ضربناها في كا دونك غنمشي لي كوردوني تا هما غنضربوهم في كا دونك غندي عطينا كا اكس هذا هو لابسيس وشنو هو لوردوني تاع كا يو هو كا y مشيت لي كوردوني هنا ضربتهم في كا مزيان. بالنسبه لا ديمونستراسيون نحاول ندير معكم لا ديمونستراسيون تاع هادشي. نبدا بالبوان الاولانيه لا ديمونستراسيون تاع البوان الاولانيه. دونك اون لي كوردوني تاع البوان تاع الفيكتور u هي اكس y الور اش كيعني هادشي كيعني بان الفيكتور u كتساوي اكس اي بلس y جي. منين جبت هادشي جبتو من هنا الا عندنا هنا u كتساوي اكس y اش كيعني هادشي كيعني بان u كتساوي اكس اي بلس y جي. نتمنى هادشي يكون واضح مزيان. عندنا دابا في شنو هما لي كوردوني تاع دابا كنحاول ندير معكم الديمونستراسيون تاع هادشي اللي درنا هنا. شنو هما لي كوردوني تاع في هي الفا بيتا اش كيعني هادشي الور دونك لو فيكتور في غتكون كتساوي الفا اي بلس بيتا جي. دابا انا علاش كنقلب على لي كوردوني تاع لا سوم دونك غنمشي نحسب لا سوم دونك u بلس في غادي نمشي نعوض كل فيكتور بداكشي اللي كتساوي هي اكس اي بلس y جي هاد بلس ها هي وغنمشي نعوض في شنو هي في هي الفا اي بلس بيتا جي مزيان. عندي هنا اكس اي بلس الفا اي غادي نعمل باي شحال غتبقى لنا غتبقى لنا اكس بلس الفا بلس عندي هنا جي وعندي هنا جي غادي نفاكتوريزي بها عاوتاني شحال غيبقى لنا شنو هو شحال غيبقى لنا الا فاكتوريزيت هنا بجي وهنا بجي غتبقى لنا y بلس بيتا دو. دابا عندي هنايا
عندي او زائد في، هذه او زائد في كتساوي اكس زائد الفا اي زائد يكراك زائد بيتا جي. دونك اشنو هما لي كوردوني تاع او بلس في؟ اشنو هما لي كوردوني؟ عندي هنا فيكتور سميها اي ما عرفت سميها بسي. دوك اشنو هما لي كوردوني تاعها؟ لابسيس هو الكويفيسيون تاع اي اللي هو اكس بلس الفا، وشنو هو لوردوني؟ هو الكويفيسيون تاع جي اللي هو يكراك بلس بيتا. دونك حنا مونطرين هادشي اللي عندنا هنا. دونك لي كوردوني تاع او بلس في هما هادو. بنفس الطريقه بالنسبه للبوان الثانيه، عندك هنا او غادي تمشي هنايا، عندك هنا او كتساوي هادشي، غتضرب هنا في كا وهنا في كا، معنى اخر غنضرب هنا في كا، وإلا ضربتي هناك غادي تنشر، غتضرب هنا في كا وهنا في كا حيت غادي نشر. دونك اشنو هما لي كوردوني تاع كا او؟ دونك لابسيس هو كا اكس هي، وشنو هو لوردوني هو كا ايكغيك. ملي كنقول هنا لي كوردوني اشنو هو لابسيس؟ هو الكويفيسيون تاع الفيكتور اي، فاش مضروبه هنا اي في كا اكس، وهنا فاش مضروبه جي في كا ايكغيك. دونك لي كويفيسيون لي كوردوني لابسيس هو الكويفيسيون تاع اي، ولوردوني هو الكويفيسيون تاع جي. نتمنى يكون هادشي مفهوم. ندوز دابا لابليكاسيون، نحاول نخدم معكم لابليكاسيون. دونك في لابليكاسيون شنو عطاونا؟ عطاونا اون كونسيدير لي دو فيكتور او اي في. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لي كوردوني دي فيكتور او بلس في اي 2 او موان 3 في. دونك نبدا ب او بلس في. دوك شنو هما لي كوردوني تاع اي بلس في؟ اشنو درت هنا لي فيكتور درت ليهم لاصوم ياك. دوك غنمشي لي زابسيس غندير لهم لاصوم، وغنمشي لي زوردوني تا هما غندير لهم لاصوم موان 2 بلس 1. دونك او بلس في هادي راه فيكتور. شنو هو لابسيس تاعها؟ هنا البلس مع المو غتعطينا موان، دونك هي 3 موان 5 اللي هي موان 2. شنو هو لوردوني؟ هي موان 2 بلس 1 اللي هي موان 1. مزيان مزيان. اي اون دابا خصني لي كوردوني تاع جوج او موان 3 في هادي. موان 3 في. انا نحاول دابا نكتب بهذه الطريقه هذه، نحاول ندير لي كوردوني حيت هنا ما غيبقاش لي ندير هذه الطريقه هذه. دونك غنحل هذا القوس هذا. يلا دونك شنو درنا هنا؟ الاو ضربناها في جوج، دونك غنمشي لابسيس تا هو غنضربوه في جوج. دونك مشيت ل3 ضربتها في جوج، وغندير ناقص 3. اشنو درت هنا الفي؟ ضربتها في ناقص 3، دونك حتى لابسيس تاع في غنمشيو نضربوه في ناقص 3. مزيان. دونك هذاك هو لابسيس تاع هادي كامله. شنو هو لوردوني؟ دونك غنمشي لوردوني تاع او غنضربو في جوج، وغنمشيو لوردوني تاع في وغنضربو في ناقص 3. دونك شنو هو لوردوني تاع او؟ هو موان 2، دونك غنهزو 2 وغنضربوها في موان 2. اشنو غندير دابا؟ غنمشي لوردوني تاع في وغنضربوها في موان 3. موان 3 فوا شنو هو لوردوني تاع في؟ هو 1 ونحسبو. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك لي كوردوني تاع جوج او موان 3 في. دوك تعطينا جوج في 3 اللي هي 6، ناقص مع ناقص تعطينا زائد 15. هذا هو لابسيس. نعاود اللي باقي ما فهمش كيفاش لقيت هادشي. اشنو درت هنا؟ الاو ضربناها في جوج، وفي ضربناها في ناقص 3. مزيان. دونك غنمشي ندير هادشي بالنسبه لي زابسيس، وغندير هادشي بالنسبه لي زوردوني. دونك شنو كيفاش غنلقى لابسيس تاع هاد الفيكتور؟ غنمشي لابسيس تاع او وغنضربوه في جوج اللي هي 3 في جوج،
وغنمشي لابسيس تاع في وغنضربو في ناقص 3. لابسيس هو موان 5 وغنضربوها في ناقص 3. دونك هذا هو لابسيس. ملي غتبغي الاردني غنمشي عاوتاني غنمشي للاردني غنضربوه في جوج من اخرى تعطيني جوج في ناقص جوج ناقص 3 في الاردني تاع في اللي هو واحد وتحسب. دونك جوج مع ناقص جوج اللي هي ناقص 4 ناقص 3 3 في واحد راه هي 3 ومع ناقص هي ناقص 3 دو جوج او موان 3 في هذه كامله فيكتور. شنو هما لي كوردوني تاعها؟ دونك 6 زائد 15 هي 21. دونك هذاك هو لابسيس. وهنا بالنسبه للاردني موان 4 موان 3 هي موان 7. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوزو لا سو بارتي بتيت اف غادي نشوفو فيها لي كوردوني دو ميليو دان سيغمون. مزيان. دونك في لا بروبريتي شنو عطاونا؟ لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ سي ا الا عطاونا واحد البوان كرونطا نوطينا خدينا لابسيس تاعها هو اكس او الاردني تاعها هو ايكغيك ا. مزيان. بوان بي لابسيس تاعها هو اكس بي الاردني تاعها هو ايكغيك بي. وشنو هو ام؟ الام هو الميليو دو سيغمون ا بي. الام هو المنتصف تاع القطعه ا بي. دونك شنو هما لي كوردوني تاع ديك الميليو؟ كيفاش كنديروا نلقاو لي كوردوني؟ دونك باش نلقى هنا باش نلقى لي كوردوني خصني نلقى لابسيس وخصني نلقى الاردني. لابسيس كيفاش كنلقاو لابسيس؟ كندير لا سوم تاع لي زابسيس وكنديفيزي سور 2. وبالنسبه للاردني كندير لا سوم تاع دي زوردوني وكنديفيزي سور 2. هادشي باين من هاد الشكل هذا. مزيان. دابا غندوزو لا بارتي بتيت جي غادي نشوفو فيها ديستونس اونتر دو بوين. ديستونس اونتر دو بوين. دونك في لا بروبريتي خدينا سوا او اي جي. شنو هو هذا؟ هذا ان روبير. خصنو هنا ملي نهضروا على لا ديستونس عافاكم خص الروبير ضروري يكون اورتونورمي. دونك خدينا واحد البوين ا دي كوردوني اكس اي كراك ا وخدينا واحد البوين كرون بي دابسيس اكس بي ودوردوني يكراك بي. الوغ لا ديستونس ا بي اشنا هي؟ هي لا راسين كاري تاع اكس بي موا اكس ا لو تو او كاري بلوس يكراك بي موا يكراك ا لو تو او كاري. هاد العلاقه منين جات؟ دابا كي داير الروبير عندنا روبير هنا اورتونورمي. دونك شنو خدينا بعدا؟ خدينا جوج تاع لي بوين ا ها هو لابسيس تاعها هو الاردني تاعها اكس اي كراك ا بالنسبه لبي اكس بي يكراك بي. كي داير هاد الروبير هذا اورتونورمي ياك دونك غتكون هنا غيكون هنا زاويه قائمه. دونك الا كاينه هنا زاويه قائمه غادي تكون هنا زاويه قائمه. مزيان. دونك الا كان هنا راه غتكون زاويه قائمه. علاش؟ لان خدينا اورتونورمي. دونك راه غيكون اورتوغونال. مزيان. علاش خدينا نورمي؟ باش تكون عندنا نفس الوحده. دونك الا كان هنا زاويه قائمه غادي تكون علاش؟ لانه اورتوغونال غتكون حتى هنا زاويه قائمه. دونك راه غيولي هنا تريونغل ريكتونغل في هذا البوان. غيولي مثلث قائم الزاويه في هذا البوان. دونك بويسكو عندنا مثلث قائم الزاويه عندنا الحق نطبقوا التيوريم تاع فيثاغورس. عندنا الحق نطبقوا تيوريم دو فيثاغور. اسمحوا لي عافاكم. مزيان. فيثاغورس كيقول لنا؟ كيقول لنا بان هاد لا ديسونس هادي الوتر او كاري ا بي او كاري شنو كتساوي؟ كتساوي هادي او كاري بلس هادي او كاري. كيفاش غادي نلقى هاد لا ديسونس هادي؟ هاد لا ديسونس راه هي من هنا حتى لهنا من هنا حتى لهنا وغادي نقصوا منها من هنا حتى لهنا. دونك هي هاد المسافه كامله من هنا حتى لهنا. مزيان. وغادي نقصوا منها من هنا حتى لهنا. معنى اخر هي اكس بي موا اكس ا باش تبقى لك هذه اللي بالاحمر. وباش تلقى هاد لا ديسونس اللي ليموني ولا مارط بالصفر تمايا اشنا هي هاد لا ديسونس كامله هي من هنا حتى لهنا اللي هي شحال؟ اللي هي ايكغيك بي. وغادي نقصوا منها لا ديسونس من هنا حتى لهنا اللي هي ايكغيك ا. دونك هاد لا ديسونس هذه اللي بالصفر هي ايكغيك بي موا ايكغيك ا. مزيان. دونك هادي او كاري ا بي او كاري كتساوي هادي او كاري بلس هادي او كاري. دابا حنا شنو باغيين؟ باغيين ا بي. ما باغينش حنا ا بي او كاري باغيين ا بي. دونك اش غندير؟ غندخل الراسين كاري. غادي ندخل الراسين كاري. دونك غتعطينا شي حاجه بحال هكا. غتعطينا ا بي او كاري وغادي ندخل الراسين كاري. ولكن الا دخلت هنا الراسين كاري خصني حتى فهاد الجهه ندخل الراسين كاري. دونك غتعطينا اكس بي موا اكس ا لو تو او كاري بلس يكغيك بي
موان إيكغيك أ لو تو أو كاري. مزيان، واحد الوقيته غنوصلوا لهادشي. دابري فيثاغورس عندنا هادي ياك، عندنا هاد العلاقه، وغندخلوا الراسين كاري هنا وغندخلوا الراسين كاري هنا. هادي شحال كتساوي؟ ردوا معايا البال عافاكم، هاد الخطا ما خصكمش تبقاو تعاودوه. راكم دابا نتوما في السانكيام، وقت ما تلقى الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري، شحال كتساوي هادي؟ الراسين كاري تاع شي حاجه او كاري كتساوي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. دابا شنو هي الحاجه اللي عندي هنا او كاري؟ هي ا بي، دونك هي لا فالور ابسولو تاع ا بي كتساوي هادشي، كتساوي هادشي هنا. مزيان، ولكن هنا كي دايره هاد ا بي، هاد ا بي راه ديستونس. كيفاش كتكون لا ديستونس؟ بوزيتيف. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف راه هي نيت. دونك ا بي دابري فيثاغور غادي نلقاوها هي الراسين كاري تاع اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس y بي موان y ا لو تو او كاري. وحنا لقينا هاد العلاقه هادي منين جات. مزيان، غندوزو دابا لهاد لابليكاسيون هادي. دونك نحاولوا نزربوا على هاد لابليكاسيون. ما فيه والو، الا فهمتوا معايا لي بروبريتي وشديتوهم، تطبيق مباشر زعما ماشي شي حاجه. دونك في لابليكاسيون قالوا لنا لو بلان اي رابورتي ان روبير اورتونورمي. دونك هنا باش ندوي على لا ديسونس خص ضروري الروبير يكون اورتونورمي او اي جي. قالوا لنا اون كونسيدير لي دو بوين. دونك اون عطاونا لي كوردوني تاع ا هي 0 موان 5، وعطاونا لي كوردوني تاع لو بوين بي هي 4 موان 9. مزيان، قالوا لنا ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور ا بي. دونك اون نيشان ا بي. شنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ دونك هو اكس بي موان اكس ا. دونك هو لابسيس تاع بي. شنو هو لابسيس تاع بي؟ هو 4، وغادي نقصوا منه لابسيس تاع ا اللي هو 0. هذا هو لابسيس تاع ا بي. شنو هو لوردوني؟ هو لوردوني تاع البوان تاع ليكستريميتي موان لوردوني تاع لوريجين. دونك هي موان 9. اسمحوا لي عفاكم، موان 9 وغنقصوا منها موان 5. دونك ا بي يلا 4 موان 0 هي 4، وهنا عطاتينا الموان مع الموان عطاتينا عفاكم هادي راها موان، راه نسيت ندير ديك بوان فيرغول. الموان مع الموان عطاتينا بلوس. موان 9 بلوس 5 راه هي موان 4. موان 9 بلوس 5 هي موان 4. دونك شنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ هي 4 موان 4. لابسيس هو 4 ولوردوني هو لو اوفسو لو اورتو. مزيان، سالينا مع لا كيسيون الاولانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا ديتيرميني لي كوردوني دو ميليو ا بي. دونك اون نوت غادي نعطيوه السميه. اون نوت اي، نسميوه داك لو ميليو نسميوه اي. لو ميليو دو ا بي دو سيغمون ا بي. الور دوكا شنو هما لي كوردوني تاع اي؟ دوكا اش قلنا شنو هو لابسيس؟ هو لا سوم تاع لي زابسيس سور 2. دوكا شنو هو لابسيس تاع ا؟ لابسيس تاع ا هو 0. غنديرو بلوس، هنا كنديرو لا سوم ماشي بحال هنا كنديرو لا ديفيرونس، لا هنا لا سوم 0 بلوس 4. وعافاك ما تنساش سور 2. هذا هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ هو موان 5 موان 9. في الحقيقه خصني ندير بلوس موان، بلوس مع الموان غتعطينا هي موان سور 2. كندير لا سوم نورمالمون هنا خصني ندير بلوس وندير موان 9 اونتر بارونتيز. دابا البلوس مع الموان غتعطيني هي الموان، ما كاينلاش نضيع الوقت. دونك لي كوردوني دو بوين اي شنو هما؟ عطاتينا هنا 0 بلس 4 هي 4، 4 سور 2 هي 2. مزيان، هنا غتعطينا موان 5 موان 9 هي موان 14 ياك. موان 14 سور 2 راه هي موان 7. مزيان، لا كيسيون 3. في لا كيسيون 3 شنو قالوا لنا؟ كالكولي لا ديسونس ا بي. اون ا بي هاد شوفوا معايا هذا ا بي هادي نقدروا نرمزوا ليها بحال هكا. نقدروا نرمزوا ليها هي لا نورم تاع الفيكتور ا بي. صافي، راه هاد لا ديسونس ا بي راه كتساوي لا نورم تاع الفيكتور. هنا لا ديسونس ا بي كتساوي لا نورم تاع لو فيكتور ا بي. مزيان، وشنو كتساوي حسب هذاك الشيء اللي درنا في لا بروبريتي؟ شنو كتساوي؟
هي الراسين كاري تاع اكس بي موا اكس ا او كاري. بمعنى اخر راه فايت حسبنا هذا الحساب هذا، هذيك اكس بي موا اكس ا راه فايت حسبناها لقيناها هي كات. انا ملي غدير 4 موان 0 راه هي هاد الحساب راه هنا داك لا ديفيرونس راه درناه من اخر راه حسبنا. دونك هنا شنو باقي خصنا؟ باقي خصنا غير دوك او كاري، باقي خاصنا غير هاد او كاري هادي وهاد او كاري اللي كاين هنا، هما اللي باقيين خاصيني. دونك غندير هاد لا ديفيرونس راه حسبناه ها هو، غندير ليه او كاري، ولكن ما ردو شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا البلوس. دونك غندير بلوس اشنو ايكغيك بي موا ايكغيك ا راه فايت حسبناه لقينا هي موان 4. غندير هي موان 4. ما تنساوش عاوتاني شنو عندي هنا، عندي هاد او كاري هادي. دونك غندير هنا او كاري مزيان. دونك غندير هي الراسين كاري مزيان، غتعطيني هي 16 بلوس هنا 16 مزيان بلا ما تحسب. انا ما دير 16 بلس 16 لا، شوف شنو غندير، غندير هي 2 فوا 16 مزيان وغنفرق. عطاتينا هي الراسين دو 2 فوا الراسين دو 16. شنو هي الراسين دو 2؟ هي الراسين دو 2. وشنو هي الراسين دو 16؟ راه هي 4. دونك هاد اب راه كتساوي 4 في الراسين دو 2. هنا علاش قلت؟ لان البرودوي كوميتاتيف، راه هذا فوا هذا هو هذا فوا هذا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير معكم لا سوب بارتي اش، غنديرو الكونديسيون دو كولينياريتي، ومن بعد غنشوفو هاد ليكزيرسيس هذا. وفي لا دوزيام بارتي غنشوفو الدروات ديفيني بار ان بوين اي ان فيكتور. في الحقيقه غنديرو ان فيكتور ديريكتور. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.